اسمه جون ويلسون، هو سياسي ينتمي للحزب الجمهوري ومن كارولينا الجنوبية بالولايات المتحدة الأمريكية. خرج ليك لالا اليوم واحد التغريدة على منصة إكس ويقول فيها، التغريدة ها هي وأنا غنقول لكم اش قال في هاد التغريدة. يقول فيها: البوليزاريو ميليشيات ماركسية مدعومة من إيران وحزب الله وروسيا، توفر لإيران موقعا استراتيجيا في إفريقيا وتزعزع، سمعوا مزيان، خاي لا ما سمعوا معايا مزيان هاد الجملة، وتزعزع استقرار المملكة المغربية حليفة الولايات المتحدة الأمريكية منذ 248 سنة. لهذا قال لك سيدي هو ممتن وفرح باش يقدم واحد الوثيقة اللي هي هذيك الوثيقة كيطالب فيها هو واحد السياسي آخر دائما ديال الحزب الجمهوري اللي سميتو جيمي بانيتا باش ليتم تصنيف البوليزاريو منظمة إرهابية أجنبية. نمتي مسلم جمعي شطيتك ما تباتيش هنا. هادشي اللي عليا، كنت باغا نمشي للناس الحقيقة.